لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. سبحان الله. ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. سبحان الله. ما شاء الله. ما شاء الله. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم سبحان الله. ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
إنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. سبحان الله. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما. ولهديناهم صراطا مستقيما. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم. فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم. فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ما شاء الله. ما شاء الله. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها
والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. تكبير، نعرة تكبير، عظمة القرآن. وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها. صدق الله العظيم.